هذا المشعل مال مجموعة القصب يسمونها مشعل، اللي بس راح يشعلها ابو سعد وياخذها يشوي بيها السمك. احنا عبالنا ناخذ عروق مازور. كيف ابو سعد؟ اشتعلت. شلون راح يحط رجله جواها. ويبقى امتحان هذا القصب شلون يشوي السمك. شنو؟ اي.